سلام كميتونو كبراتن كبرانن تقاتلتلي تقراي برودكاست سيرفيس نعلة قدام كل تقومبت كل تشنا عصر شواتنا متمرت استدالو حدشتن أقدستن حاوريتاتات النوام لايك شير سبسكرايب مقوارك تكاتلنا بخبرنا عدمنا ناب زرزراتهم كنسقاقركم كاب تقراي عصرت تون ورقي تقبل كبل منقست إثيوبيا قليتهم اتزابزاب ناي تقراي ورقي كاب زخونا كل نلعلم مخانيو حبيرو زلام بخالي حبريتا أبي أحمد لومون رينجر تقارنون مجلس دكتور دورتين جورو ميكائيل ملاش هيبولام نحلفت بالتجنا بتصرف استعجب ملاش ذهب زنبرا يتجيتات شو ردام نايك أدم بصوتون بتصرف استعجب ملاش مهاب جمير اللام درا متكل والقايت تسلمتي رايا كن ملسينا كبل تحنيوم مرحي إيرتراي سياسة فوركي أب سودان زي تتصبيو كم زقات أمي قلت اللام تجارو مس إثيوبيا خان إيرترا وجنا كي جبرو وش تو حدنتهم كعريو نتحطت يوم لعي اللي رأني تقوانيس ما أخلكوا عنا أنت اليوم من بها نحنا بزي يقولوا قوانيس يوم زبل إمنتي بالليل من قصة إيرتران من قصة إثيوبيا زبل إمنتي بالليل قوانيس يوم زبل إمنتي بالليل أنت تقوانيس أوجن نحنا كو فيدرشين نمسي إثيوبيا نراخم نيرنا يبلنا نكو خزركب political engagement كيف لنا نبي إثيوبيا سلازي نحنا نعنا وقعتو ينبالولو مدرخ يلن سلازي أمنت أنا منقو كنقون نحنا منقو نقون اتاحز الله وعلي بريتوريا كتفز أملنا قزعتها حدنتنا كحلو بزاك المنقدي بنخدا قيادة أبز ساعات زي تزوزوات تقراي برودكاست سيرفيس نايزياتون كالو تاقدستي زبلنا يمعوالتاتن بزرزر كان دهسكمينا حبراوت أنحيتكم مس channel يخون بقدامنت كاب تقراي عصرتتون ورق تقبل كبل منقست إثيوبيا قليتهم تتزبزب ناي تقراي ورقي كاب زخونا كل العالم مخانيو حبيرو زلام تقراي كاب زخونا كل العلي زبزح ورقي ناب هاقراو بانكي كم زاتوت تقليت لهم كاب تقراي عصرتتون ورق زوسدت بانكي كاب أورمو دما تأمار 4 شحتون طرح كم استقبل أيو حبيرو زلام تقراي كل كفتينيا متأني على ورق لبير ماسكبانو تقلت ما قدم ሚኒስተር ያለፉት 9 ወራት አፋጻውን በተመለከተ ባወጣው ሪፖርት እንዳስታወቀው ዘንድሮ ከወርቅ ሽያጭ 2.2 ቢሊዮን ዶላር የተገኘ ሲሆን ይሄም ካለፈው ዓመት በ5 እጥፍ የበለጠ ነው ሲል አስታውቋል። መራሕቲ ትግራይ በብገጾም ወርቂ ትግራይ ናብ ኢትዮጵያ ከም ዘእተው ክገልጹ ዝጸንሑ ኮይኖም ብኮንትሮባንድ ዝወጸ ኪሓውስ ልዕሊ 100 ኩንታል ወርቂ ከም ዘኣተወ ክግለጽ ጸኒሑ بخالي حبريتا أبي أحمد لومون رينجر تخدينو نمجلسي دكتور دورتين جورو ميكائيل زمثل ملاشي بولام أبي أبت مبل 4 شعاتن مسرتا بعل إزم عراب ترخيبو أب ذهبو مبري لعلو السعب بيتنا وتدرا مكان التجارو أب تجراي كوينات كم زغتلهم جيرو كزارب تسمع لهم نرابز بتجراي بنبرة وقيا يهنن تفات يهنن كفاساب يوللو سووج اندي يازو እንዲደመሰሱ ከፍተኛውን ድርሻ የተወጣ أبي أحمد كم زعينة مدار حزي رينجر تقدينون متى كزارب كم زدلية زي تنتصر خوينهم إتا مدرخ استزارب قالجن وتسو حسوت يوم تحققتهم تجارو تدراو مكونات كاب سرحهم كاب جزهم توسيدهم زترشن يوم ناب كالي حبريتان تنسجر نحلفت بالتقنا بتصرف استعجب ملاش زهب زنبر أي تجيتات شو ردام نناي قدم بتصوتون بتصرف استعجب ملاش مهاب جميرهم أي تجيتات شو ردام نتي دكتور دورتين ناب رايك تعتو مخانا زقلت قالو قال محتاج تدرخو أب زهاب ملاش معراب تقراي حراكة وت إن قال خليفة ونازب لزنورو دنا قوري لوز أو عمر حسي حزد ما دو تقراي حراكة نوت كنوفر نازب الفخرة جميرهم اللو كتردو أزغبد نجاري كولي تحفو زلام تحفو وسيخو خلو فروم أنصار ربحان هلونا الحزب تقرايهم جوجل دحرت كيم مالا لو نازك علينا نكبر تقراي كتسعري أكبليو قاليت زلام أبتي أبوان جونوسايد أو كنا تما سالك آلات بمتقام زفلت جيتات شوردا لو منتهم غانا غنتو دانا غركبل متصرافو وغسيتاتات سنة غرب اليوم دكتور دورتين جورو ميكائيل أو رحلكاتي تاوزنا ورا زرب مستمزابلتي نايمود داتا زولك قال أتي لهم كم زنا مرير السعن حز آخر وايس أو علنا ينايم نمت أرشل تعش مهر بيئي لتحنتن حنان قبران ذلك مستار سايوغن كوينتا مودا جزي اللن كم تنساتكم نتبرتمون حنان كوسينا لذل هزونا ما هاتو له خيدي وسينا مزينا تولو له بنا حنان كأتو له إني بأنا هاتو له هزونا نأتو له ذناوين هنا قدم لي كوني روح زين سلسلة حالة نسوا تاريخي
حزبك أطلق هذه كما يأخذ قرار ولا برز أنا منتر عن سمعهم حزقنا نبدو تقرأ كناتينا ودب دونجيا نبهال لنا زبل قال محتت مهابو أقرام خوين لهم زوادو تساقم اللهم تسبز اللهم فاك ودب دونجيا قنا زي تستحاقل خوابيو نسخنا استحاول أي حزة لنا أكلنا يتي أبز قراو سنية دلنا مدبون أبز زوادو بقلتفكا تزلوه وده مهزب خاتم مايتكا مستهزب خا إهميني لكا قلتفكا نم استخالات كسجر كم زلو إنا وسينا دلنا لازم كم زوا من محدار رمبر أو حزبو زر تفلي نجار يلن كم حزب مالت فلينا هنري أو ثاني خلا أفتهم محدار جنا لا تمام محدار ما كان آتيها خم تخالي أبخالي من محدارات ونسقم نيرناي مستهزبنا تزاتها ناتمايتك كستاهل زقبو يستاهل أو نطلع زقت سلون أتصله ممرح يدل هزين أي ممرح سلز ودب التفو أطول خناتات حز نازلنا مدبات حدا زوادو التفو أتفهم مستخال حاسبنا لنا داقيم للحريت للباس ناقر قل عايو بناي قرر العنس والله من دخونس والله لملاس حيلي اللي حزم رايا هذا السلسلة اللي بيت أسا حدا بجلة وي حدا قرون لخوانا نقر من حرفات كرو أبز زوازي لابدين آليو خمتات قاعد نايت حدا قنيا نيتورك نايت حدا قنيا بجلة نايت الدحور بجلة وانا بتعمل قرمك كابز خبابزي بوليتيكينيا كابز خبابزي مرحي كابز خبابزي بعال هفتي كابز خبابزي لخون عين لاب سلطان لاب هفتي لخيرس عيد باورو معراب تግራይ ተሃጊሩና ሃሎ ዶብ ትግራይ ካብ ቁፅርና ወፃ ዝኾነ ሰብ የመሓድረሎ መባልከ እንታይ ዝብል ሕተውን ኣበጊስዮም ብዙሓት ተቃውሞ ዘስምዑ ዘሎ ሰባት ድማ በዓል ደብረጽዮን ገብረ ሚካኤል ዝረኣዮም ዘሎ ሓድነት ትግራይ ጨፍሊካ ኣምበርኪካ ጸጥ ምባል እዩ እዚ መንገዲ ንሱ ኣብ ምዕራብ ትግራይ ዘኽፈለና ዋጋ ፍሉጥ እዩ ኣብ ዶብ ትግራይ ክንደግም ኢና እንተኢሎም ካልእ እዩ ዋላ ምስ ደመቀ ዘውዱ ኮፊልካ ተዛቲኻ ህዝብኻ ክትምልስ ኣብ ክንዲ ምስራሕ ትግራይ ክትብትን ምድካም ሕማም እዩ እናበልዮም ፒፒ زي غورو كاليس زغوجله زوزي يغبر استورر غديفكا سلام ملوك عند مغوار يعين سلام رخب حزبي كزرغو መራሒ ኤርትራ ኢሳያስ አፈወርቂ ኣብ ሱዳን ዘይተጸበዩ ከም ዘጋጠሙ ይግለጸሎም ኩነታት ካብቲ ዝተጸበዩ ወፃ ዝኾነ ዘሎ ጀነራል አልቡርሃን ንፑንትላንድ ከይተረፈ ምስ ዓረብ ኢማራት ኣጣቢቑ ከሲሱሎም እቲ ስጉምቲ ብጀነራል ሕሜት ዝምራሕ ሓይልታት ዳዕመል ሰሪ ነታ ክሳብ ሕዚ በቲ ኩናት ሕድሕድ ብተዛማዲ ከይተተንከፈት ዝጸንሐት ፖርት ሱዳን ኣብ ዝሓለፈ ሒደት መዓልታት ብሰብ ኣልቦ ነፈርቲ ክድብድብ ጸኒሑ እዩ ምስ ኢማራትን ሕሜትን ዝዳረግ ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ እስራኤል ኣብ ኢትዮጵያ ቀኒዮም ንእስራኤል ድማ ሱዳን ዘሎ ናይ አልቡርሃን ጎጀሎ ምስ እስላማውያን መኽረርትን ኢራንን ሓቢሩ ይሰርሕሎሞ ጣልቃት እቶ ዝብል ጻውዒታት እናተገበረላ እዩ ቀኒዮም ብዙሓት ዓለም ለኸ ሚድያታት ክቀባበልዎ ጸኒሖም እዮም ኣብዚ ጉዳይ ኢዳተእቱ ዘላ ኢትዮጵያ ኢኮኖሚኣ ፒራይፔታይዝ ትገብር ዘላ ሃገር ኮይና ናይ ወፃኢ ትካላት ሃፍቲ ክውንኑ ኢንቨስት ክገብሩ ኣብ ግምት ብምእታው እዮም ነዚ ድማ መንግስቲ ኢትዮጵያ ዓሰብ ክጎብጥ ይሸባሸበሉ ዝበሃል ዘሎም ኣብ ዝተደሪኾም ሕቶ ዘልዕሉ ወገናት ቀዳማይ ዓሰብ ምን እዩ ዝደልዮ ዘሎም ካልኣይ እቲ ጥራሕ ካዝኖ ዝተረፈ መንግስት ኢትዮጵያ ዶስ እቶም ኢትዮጵያ ነጻዕዳጋ ንኽትክተል ጽዕንቶ ዝገብሩ ዘለዉ ናይ ኣሜሪካ እንግሊዝን ካናዳን መሓውራት ሳልሳይ ወደብ ኣብ ትካር ዓዲ ኢንቨስትመንት የዋጾም ዲ ወይስ ብጎና ጎኒ እቲ ፕሪፓታይዜሽን እቲ ሃገር ብኹናት ወደብ እትውንነሉ ባይታ ምፍጣር ረብዓይ ሕወሓት እትመርሓ ትግራይ ምስ ሻዕብያ ኮይና አንጻር ሓያላት መሓውራት ዓለም ምግጣም የዋጻ ድዩ ብሱርኻው ዝኹናት ተሳቲፍካ ምዕዋት ይከኣል ዶ ዝብል ሕቶ እናልዓልዮም ፖለቲከኛ ሃይሉ ከበደ ግን ሓያል ደማው ኩናት ከም ዝመጽእ ዘሎ ጽሒፉ ነይሮም ጌታቸው ረዳ ኣብ ኤምዲ ሚዲያ ዝገብረ ቃለ መሕተት ስትራቴጂክ ደብዝ ክብል ዝገልጾ ትግራይ ካብ ዘላንበሳ ክሳብ ኣላማጣ ዓውደ ኩናት ከይትኸውን ስጋት ከም ዘሎ ምግላጹ ይርሳን ዓሰብ ዝተበልዐ ዕቁቢ ተኸላኺልካ ትሕዞ መሬት ኣይኮነን ዕፃ ዓሰብ ዕፃ ክሪምያ ክኸውን ዓሰብ ዝሃርፍዎ ዘሎ ኣካላት እውን ንድሕሪት ዝብሉ ኣይኮኑን ዝብሉ ወገናት ድማ እዚኣ ዝፈለጠ ሻዕብያ ታውግ እንተተኻኢሉ ኣብ ማእኸል ኢትዮጵያ እንተዘይኮይኑ ኣብ ትግራይ ክትኮነሉ ደልዩ እንደ ሕወሓት ሓንጎፋ ኢሎም ዝተቐበልዎ ይመስሎም ትግራይ ግን ምስ መን ስለምንታይ
بخميات واقع زبل ملاس السان حتو إن العالي يركبهم زخون خوينو تقراي مسزوم أبودب زون نتعدي كبز بزو زدالو حايلتاتن تكالاتن إنو واقعلو مرالاوي بيهراو خونا والقاو تقميخون مخنيات يبلنان زبل دمدامن نعمت يوم منيسر قدرات وصا إسرائيل لابيتي بيغنيوم نإسرائيل دما بسودان زولنا البرهان قجلة مس إسلامويانا مخررتن إيران حابيرو يسرح اللومو طالقات تو زبل صاوعتات نتقبر لا يغنيوم بوزحات عالم لخميدياتات حاويسوم زبل بوليتيكينيا هايل كبر بوغانو نحبرات عرب إمراتس ويدما يونايتد عرب إمريت قجلة البرهان نزوسنا مقرات دبلوماسيا وركب بمعاغن ناي بورت سودان ممحدار إلو بمكو نتابن نتقجلة البرهانن وسانوتاتن أفلوتو كم زيهبو أفليتيوم سلازي اتزنحنا يمحزنا مسمر حدش تحايلتات توسيخموهم أمريكا إسرائيل حبرات عرب إمريت إثيوبيان حد فنجال حوحاتن حاويسوم كينيان أبز مسمر بوصيتو دما نحمدان دقالو كدقفا تسلفن اللوع رح غيلان إن تشاد اللوعين أبز مسمر يبل بمعطال برقص أمريكا نخلط يوم يتدليون سيبيلاو ممحدار عبد الله حمدوك كمل سياتدليم نحمدان دقالو جونوسايد فتيم وإلا كساب مبيان كيدا سلازي وصيتو ندقالو زدقم ولا يمسل كيدو خيدو نخلط يوم حيل نمد خاميا أمريكا زت مرتد اليوم كجل البرهان كارتماتي بزح زي كانوا عزلنا نزيوم أمريكا أيدلو يتنزل هاي الكبدم أسعود ما البرهان قبطي سعود عربيا إيرتران فنجال كجل حوحاتن لعلكور مرحتي سراوي تقراين دمام بتحد وقن تسليفو ملو نزد المبزحات شبد وداتن من قصاصن أو تقرايون اللو بموال مواقع بوتا بوانا نتكساب حزي السودان كوينوز أنيحيوم حزقن بعودان قل مرحتي إزغات أناون زخوانا قزي في كويناتن ناب تقراي بوانانت ناب آديابون تتخيل دما معراب تقراي يسحبوا لهم اتزخف أكوينات دما ازي يكون بمواليوم أتنكو زلهم شعبيان سرعات إثيوبيان بحد خوينهم توساخت امدو حيزومن كتفو وازي كالو تقراي حزب عودان زومناي تقراي نازول سوات طفات تقراي أو قلقل قدل بتحلهم اتزخف دما منسي تقرايو نايزو كل مكران هلكيتن سلبا كون تتلي مزول زبل على حلافي ساوت هايو الكبدم كالي سيترف معراب تقراي كمل لسيلو أو كالي هاجر كي ترفس تودب من اسينام بري بعد خيدو لعلاونة إيرترا كحلي توسين لزلام كما يكم معبل كنكتاتو الإنام شعبيات زكول لنا قوارب دحريت دبلوماسيا وسرحتون قنت أطويب بلن بوانا نتمس إثيوبيا سلام نفتار كسابنتهم ناي تقراي سوات أكي وعسيرون مركاب ندحريت أيو لنزل حسابون أنصواري أولام وسيخد ما أزناي عبدان قعزوت أطون مبالز ترفنا وحود معلتاتيوم تادس وردن ازدتو كبلو عبزخول العغمي دليتن كونتات نزلو أي مسلن حد تقراي نزمت زلو أرماجيدون تطو مبال نتم مرح سراويت أزناي عبدان قعزون ازمرح زلو ناي دبرتينن حوحاتن أمت انقغان مفر رحن جيزو كوعللوام كلمنية زبلون مسل يوم تقراي بحو قدم ملب لابان مفر راسان كل زخال عغمو يسرح زبل ملختون أم حلالي فوقيوم بحقون محمد دقالو بزنا إيران عرسقت لتزفت ما دروناتن ناي تشاينا ميسايلاتن نتام استقراين إيرتران تواسن كل المبرع السودان بفلاي نتنوانا كتماتات ناي تخل زخونا بورت سودان كسلان يوقعن اللهم بفلاي نبورت سودان يقاتل اللو كساب منقس السودان حو مطفا زابيوم تمالي ناي سعودة دقاف حاتيتو ناي حو مطفا سرح السرحة نفرتون تلاي خنالو اللهم واناتات ناي كوينات تشادن يونايتد عرب إمريتنيان بسور السودانوين حميتي تشاداو إيوم زبلوام كل أزواراتون بتشاديو زاتول زلوم تشاد بحصيرو ناي مريت دجون ايام أب مأخل زدما وكوينات السودان حدشت بومباتات جملاو هلكيت ناي تشاينا كم ستقامو أمنستي انترناشنال أرقاقي زلوم إذن أقدا بايتو تحورات هاقرات بزتحسن ملكوعيو زكاي زلوم أمنستي انترناشنال بحيلتات السودان ستحازون كرم حزي أبزخونا كوينات زي تتقامون بتشاينا استسرحو بومباتات جملاو هلكيت بتشاينا ناو حورات إمارات عرب كم استشهد أفريتهم أما خلزي أب السودان قمار كم استبلع استرد أزمسل شعبية نفانو كم بحدش كأكب جميرو لام إذا حدش أكب جلة درا متكل والقايت تسلمتي رايا كن من لسينا زبل كوينو لام أمحارو كابش حن شعاتن 209 شعاتن جميرة مكساب كلتشن 10 زغد سلوى ناي كتمان عبي كم زي واتسون فليتهم بزتباتنا ناي كبابو دابتات برتا وقالس مجمارهم زفلت يوم أزي بزتباتنا ودابتات زكاي زنور برتا وقالس روحو كم زي يبصحهم سلز قمقمو ناب حد ودابن ممصا نبزح زبل الأوانات من ردات آخباتات عرقتات ناقبر بمصنح لومي أبسمع بزحهم سلطان حلافنتنتهم ناي كباب ودابتات بمعرب مكفالن أما رافانو بهراو حايل زبل قنبار فتيرهم هزبهم ناب حد نمصا حد حايل خوينهم مزيمو اللوم ازو الدابن تقراين تايمخان نتقراي كونان ازو استفتر ودابن بتسرح وانتقاتزيلهم أب سلسة نقرات كعوتيو زحساب زلهم قداماي نبلصقنا أورمو دمسيسكا لعلنا تمحرا بشوا
ምትካል ቤተ መንግስት 4 ኪሎ ምቁፅፃርን ምሻዕብያ ናይ ዘለዓለም ሽርክነት መቕፃል ካልኣይ ንትግራይ ከም ትግራይ ምድምሳስ ምጥፋእ ምሻዕብያ ሽርክነት መቕፃል ወይ ድማ ንኤርትራ ደምሲስካ ቀይሕ ባሕሪ ምቁፅፃር ምዃኑ ይዘመን ስለዝኾነ ድማ ትግራይ ዝስጋእ ዘሎ ኩናት ኢትዮጵያን ኤርትራን ውግንና ክትሕዝ ከም ዘይብላ እዩ ዝሕበር ዘሎ ትግራይ ምስ ኤርትራ ክትውግን የብላን ዝብሉ ተንተንቲ ዘቕርብዎም ዘሎ ምክንያታት ድማ ቀዳማይ ኣብ ኢትዮጵያ ማለት እውን ካብ ትግራይ ወፃኢ ልዕሊ 1 ሚልዮን ዝኸውን ናብ 2 ሚልዮን ጽጋዕ ትግራዋይን ትውልደ ትግራዋይን ስለ ዘሎ ድሕነቱ ናብ ሓደጋ ምእንታን ከይኣቶ ብሰንኪ ውግንና ተጋሩ መንግስቲ ኢትዮጵያ ከይንጋላትዕን ከይጋፋዕን ምእንታን ካልኣይ ኢትዮጵያ ካብ ኤርትራ ዝሐሸ ዲፕሎማስያዊ ኢኮኖሚያዊ ወታደራውን ሓይል ስለ ዘለዎ እቲ ኩናት ብሰዓራይነት ኢትዮጵያ ክዛዘም ናይ ምኽኣል ተኽእሉ ስለ ዝዓዘዝ ኣብ ጥፉ ኣይትዛረብ ክፉ ኣብ ብሉዕ እንዳማትና ክናቱ ስለ ዘይብልና ሳልሳይ ህይወት ጉልበትን ፍልጠትን መፍረያይ ሓይል መንእሰይና ንምዕቃብ ምስ ኤርትራን ተወጊናን እቲ ዝበዝሐ ወታደራዊ ቁፅርን ንሽፍኖ ንሕና ስለ ንኸውንን ሓይል ሰብና ክበልዕልና እዩ እንተዘይወጊና ግን በቲ ኩናት ዝጠፍእ ህይወት ትግራዋይ ይቕንስ እዮም ራብዓይ ህልውና ሻዕብያ ብዘናዋሕናዮ ቁፅሪ ህልውና ትግራይ ናብ ሓደጋ እናእተናዮ ስለ ንኸይድ ስለዚ ህልውና ሻዕብያ ንምንዋሕ ዋጋ ክንከፍል ስለ ዘይብልና ሓምሻይ እዚ ኩናት ዘይኩናትና ስለ ዝኾነ ኣብ መንጎ ካልኦት ዓድታት ብዝግበር ወጥሪ መሳርሒ ክንከውን ስለ ዘይብልና ሻልሻይ ተኣምር ተፈጢሩ ሻዕብያን መሻርክቱን እንተስዒሮም ኳስ ድሕሪ ብልጽግና ትሎ ኢትዮጵያ ክንሽከም ዓቕሚ ስለ ዘይብልና ሻውዓይ ብሄራዊ ሓድነት ትግራይ ናብ ዝኸፈ ዓደጋ ስለ ዘእትዎ ድሕረቲ ኩናት እትሉ ትግራይ ንምሕከማ ከጸግም ስለ ዝኽእል ብርግጽ ንሕና ሱቕ ምባልና ንኢትዮጵያ ዓብዪ ሓገዝ እዮም ይኹን እምበር ምእንተ ባዕልና ክንብል ሱቕ እንተንብል የዋፀና ምስ ኤርትራ ሱቕ ምባል ማለት ድማ ምስ ኢትዮጵያ እውን ዘይምውጋን ምዃኑ እዮም ዘመልክቱ ስለዚ መንጎኛ ምዃኑ ይከኣለን ዝብል እሱ እውን ትክክል ኣይኮነን ንምንታይ ንኣብነት ጽምዶ ዝብል መፅኡ ኣሎ ጽምዶ ምስ መን ንመን ንምንታይ ኣይተመለሰን ሓዳርዋ እኳ ትገብር ተለካሲ ወድኹም እንታይ እኒኦ ይበሃል እሞ እዚ እኒኦ ይበሃል ጓልና በህምዚ ልዕበና እያ ገለ ኢሎ እተን ጽምዶ ይመስርቱ ትግራይ ተሒዛ እያ ምስ መን ትጻመድ ታይ ኢና ከነቅርብ ታይ ቀርብልና ሓፅር ንኩኖም ድዩ 3 ጊዜ 4 ጊዜ ሓፅር ኮንካሲ ፌር ይኮነ ንሕና ኣውሊዕ ይኮናይ ኣብልከድና የክነድድ መንጎኛ ምዃን ግን ይከኣል ሃመይ መንጎኛ ምዃን ይከኣል ኣብ ምንታይ ኩነታት ኢና ዘለና ኩነታት ምስ መንግስቲ ኤርትራ መንግስቲ እንዳበልኮ ይፅውዕ ሻዕብያ ገለ ዝብለ ይብለና ምስ መንግስቲ ኤርትራ ምስ መንግስትን ኢትዮጵያን ዘጓነጾም ኾሊፍካና ብዝብል ቱ ኣብ ትግራይ ክፍጸም ዝግባእ ዝነበረ ጆኖሳይድ ሲ ዘይፈጸምናስ ኾሊፍካና ብዝብል መሰሎም እዩ ኩሎም ጆኖሳይዳራት እዮም ኢለ ይኣምን ምንም ሓንቲ ንሓጋዊ ሊንኬጅ ልንተሓዝለ ግን የብልናን ምስ ናይ ኤርትራ መንግስቲ ዘጋነ ነገር ሲብልና ክንጋነ እንተኮይና እውን ፌደራል መንግስቲ ኢና ንጋነ ክልል ስለ ዝኾንና ስለዚ ምንም ብዘይብሉ ጽምዶ ምምስራት ኣይከኣልን ምስ መንግስቲ ኢትዮጵያ ካ ምስ መንግስቲ ኢትዮጵያ እውን ጽምዶ ዘለትና ሓንትን እያ ንሳ እውን ታውዕል ፕሪቶሪያ ንሕና እኮ ኣብ ፌደሬሽንና ምስ ኢትዮጵያ ንራኸብ ነርና የብልናን እኮ ከዝርክብ ፖለቲካል ኢንጌጅመንት እኮ የብልና ናብ ኢትዮጵያ ስለዚ ንሕና ንዑና ውግእቶ ይንበሃለሉ መድረኽ የለን ስለዚ ኣብ ምንታይ ኢና መንጎ ክንኮን ንሕና መንጎ ንኸውን እታ ሕዚ ዘላ ውዕል ፕሪቶሪያ ክትፍጸመልና ግዛእታዊ ሓድነትና ክሕሎ ብዘኽእል መንገዲ ብንኸዳ እዚኣ ንምግባር መን ይሓልከና ኣሎ ሓደ ዝሓልከና ኣሎ ሓድነትና ሓደሽ ናምባል ዕድሉ ይውስኸሎ ምን ሓደሽ የብሎ ኣሎ ኣብ ውሽጥና ዘሎ ጉዳይ ኣየና ሓይሊ እዩ ንትግራይ ሓደሽ ዘብላ ዘሎ ፖለቲካሊ ሰባት ንምንታይ ናብ ሓራ መሬት ይወርዱ ኣለዉ ሰባት ንምንታይ ሓርነት ይመርፁ ኣለዉ ሰባት ንምንታይ እቲ ጆኖሳይደራት ብዚ ብሰሜንን ብደቡብን ንምርኣይ ይፍትኑ ኣለዉ እዚ ኣብዚ ኣብ ውሽጥና ዘሎ ናብ ፖለቲካል ኣትሞስፌር ብምጥፍኡ እዩ ስለዚ እታ ፖለቲካል ኣትሞስፌራ እታ ዲሞክራቲክ ሲቹዌሽን ኣብ ትግራይ እንተፈጢርናያ እታ ጽምዶ ምስ በዓልና እያ ትጅምር ኣነ ንምንታይ ዓብዪ ዕድል እየ ዝብሎ ብክልተ ገጽ ትድለተ ኣለኻስ ናትኻ ምርጫ እዩ ዝኸውን ሓለዋትካ ባህግኻ ነፂርካ ምቕራብ ማለት እዩ ኣብ ትግራይ ግን ዝተነፀረ ባህጊ የብልናን ስለዚ ኣብ ዘይተነፀረ ባህጊ ምስ ዝኾነ ኣካል ምፅማድ የካል መንጎኛ ምዃን ግን ይከኣል እየ ዝብል እምነት ኣለኒ ካልእ
بسرقن نتصامد قالت بهاتلسي نا بوليس لو تحلي ديو منقص تقرأ منقص تقرأ لك جزاء منقص تقرأ جزاويو قدم للنبرة سلزب تقرأ حوحتي ليك طوع أبناء حوحتن أبناء منقص إيران زلوا قوانتي تفتح خوين ديو بوليتيكلي ببوليس درجات تفتح خوين ديو نمنتها كيم تقواني صوم ننوع عامت نمنتها كم زي لا صنعنا نمنتها زي صم بسرعة تتصمدوا تقول قال ما استجمرها ما استلعينا تايس لازم أسأل زينكم رأي لنا هذي زخونا أكلت أنا إرترا من قصي روحوا حليو بعقول نصيرو نصمدوا الحق أم بس أنا مستمع اليوم بس حقوق رأيي ما نسيون سلزل لنا ناطرنا قد زنقروا نجر يبلنا نسوم حس نعملت كم يجرنا نتصامدكم من تلنا يوم كوس من قصي كل الخوين نارينا دفاكتو ستيت خوين نارينا ويس مسنا إثيوبيا خوين ناس مالت أبزي سري كانوا علي يقبلنا بالأمنة يقبل صبراتنا كبران انتخاتلتي تقراي برودكاست سيرفيس نساعد استدالو حدشتن أقدستن حبريتات زيوم يمسلو لايك شير سبسكرايب مقوار سلتكا تولونا أزينا نمسكن